طول عمري مشكلتي في الدايت ان انقى ما بين الوجبات، لغايه لما عملت القرص دي ولقيت معاها الحل. قطعتين بتلكم وتقفل الشهيه لساعات طويله، حقيقي زي السحر في الشبع. الجميل بقى ان هي وصفه اقتصاديه من غير بيض ولا منتجات البان، وممكن تحشيها بالحشوه اللي تحبيها. كالعاده عايزاكم تجربوها، ومن اول قطعتين هتاكلوهم تقولوا لي حسيتوا بالشبع لكام ساعه. جربوا واحكموا انتوا بنفسكم، وما تنسوش اللايك والشير والكومنت الحلو والاشتراك في القناه عشان ما يفوتكوش اي فيديو جديد. ويلا بينا على طريقه التحضير على طول. مبدئيا انواع الدقيق اللي انا هستخدمها النهارده في القرص النوعين دول، دقيق شعير ودقيق قمح كامل، الاتنين من شركه سنبله الفرات. ممكن تعملي الوصفه بنوع واحد بس فيهم، ولو عايزاها كمان بدقيق الشوفان ينفع مفيش مشكله. اولا معايا كوب معياري اهو، هنزل فيه بكوبايه من دقيق الشعير. تمام اهو، كوبايه من دقيق الشعير. تاني كوبايه من الدقيق هتكون بالقمح الكامل. هنزل عليهم بمعلقه كبيره من الخميره الفوريه، بستخدم خميره دريم اهو، وكمان نص معلقه صغيره من البيكنج باودر، لان نوعين الدقيق دول تقال مليانين بالرده، فالبيكنج باودر بيشتغل زي كده المحسن، يطلع معانا القرص خفيفه وهشه مش مكتومه. علشان تفاعل الخميره لازم نستخدم سكر او عسل، فانا هضيف كده يعني نص معلقه صغيره من العسل وشويه ملح، والعجن هيكون بالميه الدافيه. هنزل بقى للعجن بالميه تدريجي مع التقليب. لو عايزه تعجني زبادي بحيث تبقى العجينه معاكي طريه كده وفي نفس الوقت مغذيه اكتر براحتك. انا بحاول تكون الوصفه اقتصاديه ولا فيها بيض ولا منتجات البان، والعجن كمان بالميه. يفضل طبعا انت تعجني بميه دافيه علشان تسريع تنشيط الخميره، ولازم توصلي لعجينه تكون طريه فيها سنه من التلزيق. المعجنات لازم تكون العجينه فيها سنه تلزيق، ما ينفعش تبقى عجينه ناشفه ومكتومه. عايزه تحطي بقى شمر، ينسون، حبه بركه، سمسم، اي اضافات عايزه تحطيها في قلب العجينه وانت بتعجني حطي براحتك. خلاص كده غالبا انا وصلت للقوام اللي انا عايزاه، عجينه طريه ملزقه مش ناشفه ومتماسكه، فتديني نتيجه ناشفه برضو في القرص زي ما كتير منكم بيشتكي. عايزه اوريكم القوام يا جماعه. بصوا شايفين التلزيق؟ لازم تبقى كده، ما ينفعش تيجي تعمليها كده ما تلاقيش عجين بيطلع في ايديكي، يعني في النهايه هي عجينه ناشفه. اخر حاجه هنزل بيها هي دلوقتي الماده الدهنيه، معلقتين زيت زيتون او زيت جوز هند او سمنه او زبده مذوبه، معلقتين نجمع بيهم بس العجينه. تمام كده، معلقتين من اي ماده دهنيه عندك اجمع بيهم العجينه. خلي الماده الدهنيه في الاخر خالص. هغطي بقى الطبق ده واسيب العجينه تخمر براحتها خالص لغايه لما يتضاعف حجم العجينه. ده بيكون شكل عجينتي الجميله بعد التخمير. سبتها حوالي مثلا ساعه او ساعه الا ربع. بسم الله ما شاء الله، شايفين مليانه بفراغات الهواء ازاي؟ بسم الله ما شاء الله. يلا بينا بقى احلى لحظه بالنسبه لي. يلا شكليها بقى ساده بحشوه التمر بحشوه الجبنه زي ما انتوا عايزين، ولان فيها تلزيقه كده معاكي عشان ما تضايقكيش ادهني ايدك مسحه بسيطه قوي من الزيت قبل ما تبتدي تشكليها. بس انا عايزه اقول لكم ان التلزيقه اللي انتوا شايفينها دي هي دي اللي بتطلع القرص في النهايه ناجحه جدا وطريه مش مكتومه زي ما المعظم بيقول. فانتوا المطلوب من حضراتكم ان انتوا تشوفوا خطوات التحضير اللي انا بعملها علشان تطلع معاكم الحاجه ناجحه. هتاخدوا المقادير وتروحوا انتوا تعملوها مع نفسكم وتطلع معاكم ناشفه، مش مشكلتي دي، انتوا ما اتفرجتوش اصلا على الوصفه، وانا واثقه من اللي بقوله علشان انا بشرح كل حاجه بالتفصيل، فاللي بيسمع معايا مفيش مجال ان هيطلع معاه الحاجه مش ناجحه. ماشي اهو بالشكل ده. انت ليكي حريه بقى ان انت تعمليه حجمها كبير صغير زي ما انتوا عايزين. يعني انا هعمل شويه بالتمر وشويه بالجبنه وكمان شويه ساده. طريقه التشكيل العاديه جدا، بتاخدي قطعه تفتحيها بالطريقه دي، تحطي فيها حشوه التمر اهو وتقفلي كده اهو. حتة الزياده دي ممكن نشيلها خلاص. بعد كده تضغطيها كده ضغطتين وترصيها في صينيه مدهونه مسحه من الزيت. تعالوا بقى نعمل كده واحده بالجبنه. اي نوع جبنه انت عايزه تحطيه حطي براحتك، حتى لو كان على فكره قريش. حشيت قبل كده معاكم كتير قرص بالجبنه القريش، بس بتعصريها كويس قوي قوي من الميه. انا كده خلاص خلصت حشو كل القرص اللي معايا. قبل ما تخمر للمره بقى التانيه هاخد سكينه كده دهنت الطرف بتاعها مسحه زيت بسيطه جدا علشان عايزه اعمل خطوط كده في العجينه.
بتدي شكل حلو قوي بجد بعد التسويه. وبرده ليكوا حريه الاختيار، مش عايزين الحركه دي بلاش. دايما بتشوفوا الحركه دي معموله في القرص اللي هي بتبقى بتاعه الافران، واحنا ماشيين في سلسله ان احنا بنعمل المنتجات اللي بتتباع في الافران. فانا مش هحرمكم من حاجه، كل حاجه بنشوفها في الافران هنعملها مع بعض باذن الله. زي الفل كده خلاص. هسيب بقى القرص تريح وتخمر كده للمره التانيه من 10 دقايق لربع ساعه لغايه لما يتضاعف حجم كل واحد. ده شكل القرص بعد ما سبتها تريح لمدة 10 دقايق، مش اكتر من كده، لان الجو كمان دلوقتي خلاص حرر، فبجد 10 دقايق كانت كفاية جدا. هدخلهم دلوقتي على فرن يبقى سخن على درجة حرارة متوسطة او 180. ده معايا بيكون شكل القرص النهائي. قعدت معايا في التسوية ربع ساعة كلها على بعضها بالكتير يعني. لما بتاخد لون ذهبي من تحت كده اطفي الفرن وافتحي الشوايه لمده لحظات لغايه لما تاخد معاكي لون ذهبي بسيط من فوق الوش. تطلعيها على طول تغطيها بفوطه علشان تبقى معاكي طريه. تعالوا نشوف بقى كده قطع مع بعض. بسم الله. بصوا الطراوه، بصوا الطراوه والجمال، بصوا فراغات الهواء تحفه تجنن بجد. تعالوا نشوف واحده من اللي بالجبنه. ما شاء الله طبعا اللي بالجبنه بتلاقيها طريه اكتر كمان اهي. بصوا الجمال يا جماعه، بسم الله ما شاء الله خطيره. بالنسبه للسعرات الحراريه في قطعه القرص الواحده انا هقول لكم سعرات تقريبيه جدا. لو سبتيها ساده سعرات القطعه ممكن توصل ل 80، لو حشيتيها بقى تمر او عجوه ممكن توصل ل 100. ففي كل الاحوال بجد سعراتها مش عاليه وبتشبع قوي قوي لانها مليانه بالالياف، الياف من دقيق الشعير والياف من دقيق القمح الكامل. فبجد خطيره واتمنى تجربوها وتقولوا لي رايكم في كميه الشبع اللي هتحسوا بيها والكام ساعه. وفي نهاية الفيديو كده خليني افكركم ان انا عملت معاكم عيش الريف قبل كده باستخدام دقيق القمح الكامل ودقيق الشعير، وكان طالع تحفة طري وجميل جدا من غير خميرة ومن غير بيض ولا منتجات البان، وطبعا على الطاسة من غير فرن. خطير وسعراته قليلة، نفس تقريبا سعرات رغيف عيش الريف الجاهز. هسيب لكم اللينك بتاع الوصفة تحت في صندوق الوصف، لو مش بتعرفي توصلي له قولي لي في التعليقات وانا ابعتهولك لغايه عندك في اللينك تتفرجي على الوصفه يعني على طول. واشوفكم مع فيديو جديد. احلى متابعين في الدنيا، مع الف سلامه.